قال لبيد بن ربيعة: عفت الديار محلها فمقامها، بمنى تأبد غولها فرجامها. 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 فمدافع الريان عري رسمها خلقا كما ضمن الوحي سلامها. فمدافع الريان عري رسمها خلقا كما ضمن الوحي سلامها. فمدافع الريان عري رسمها خلقا كما ضمن الوحي سلامها. فمدافع الريان عري رسمها خلقا كما ضمن الوحي سلامها. فمدافع الريان عري رسمها خلقا كما ضمن الوحي سلامها. فمدافع الريان عري رسمها خلقا كما ضمن الوحي سلامها. دمن تجرم بعد عهد أنيسها، حجج خلون حلالها وحرامها. دمن تجرم بعد عهد أنيسها، حجج خلون حلالها وحرامها. دمن تجرم بعد عهد أنيسها، حجج خلون حلالها وحرامها. دمن تجرم بعد عهد أنيسها، حجج خلون حلالها وحرامها. دمن تجرم بعد عهد أنيسها، حجج خلون حلالها وحرامها. دمن تجرم بعد عهد أنيسها، حجج خلون حلالها وحرامها. رزقت مرابيع النجوم وصابها ودق الرواعد جودها ورهامها. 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 من كل سارية وغاد مدجن وعشية متجاوب إرزامها. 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 فعلى فروع الأيهقان وأطفلت بالجلهتين ظباؤها ونعامها. فعلى فروع الأيهقان وأطفلت بالجلهتين ظباؤها ونعامها. فعلى فروع الأيهقان وأطفلت بالجلهتين ظباؤها ونعامها.
فعلى فروع الأيهقان وأطفلت بالجلهتين ظباؤها ونعامها فعلى فروع الأيهقان وأطفلت بالجلهتين ظباؤها ونعامها فعلى فروع الأيهقان وأطفلت بالجلهتين ظباؤها ونعامها والعين ساكنة على أطلائها عوذا تأجل بالفضاء بهامها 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 وجل السيول عن الطلول كأنها زبر تجد متونها أقلامها وجل السيول عن الطلول كأنها زبر تجد متونها أقلامها وجل السيول عن الطلول كأنها زبر تجد متونها أقلامها وجل السيول عن الطلول كأنها زبر تجد متونها أقلامها وجل السيول عن الطلول كأنها زبر تجد متونها أقلامها وجل السيول عن الطلول كأنها زبر تجد متونها أقلامها أو رجع واشمة أسف نؤورها كففا تعرض فوقهن وشامها أو رجع واشمة أسف نؤورها كففا تعرض فوقهن وشامها أو رجع واشمة أسف نؤورها كففا تعرض فوقهن وشامها أو رجع واشمة أسف نؤورها كففا تعرض فوقهن وشامها أو رجع واشمة أسف نؤورها كففا تعرض فوقهن وشامها أو رجع واشمة أسف نؤورها كففا تعرض فوقهن وشامها فوقفت أسألها وكيف سؤالنا صما خوالد ما يبين كلامها فوقفت أسألها وكيف سؤالنا صما خوالد ما يبين كلامها فوقفت أسألها وكيف سؤالنا صما خوالد ما يبين كلامها فوقفت أسألها وكيف سؤالنا صما خوالد ما يبين كلامها فوقفت أسألها وكيف سؤالنا صما خوالد ما يبين كلامها فوقفت أسألها وكيف سؤالنا صما خوالد ما يبين كلامها عريت وكان بها الجميع فأبكروا منها وغودر نؤيها وثمامها عريت وكان بها الجميع فأبكروا منها وغودر نؤيها وثمامها عريت وكان بها الجميع فأبكروا منها وغودر نؤيها وثمامها عريت وكان بها الجميع فأبكروا منها وغودر نؤيها وثمامها عريت وكان بها الجميع فأبكروا منها وغودر نؤيها وثمامها عريت وكان بها الجميع فأبكروا منها وغودر نؤيها وثمامها شاقت كضعن الحي حين تحملوا فتكنسوا قطنا تصر خيامها شاقت كضعن الحي حين تحملوا
فتكنسوا قطنا تصر خيامها، شاقتك ضعن الحي حين تحملوا. فتكنسوا قطنا تصر خيامها، شاقتك ضعن الحي حين تحملوا. فتكنسوا قطنا تصر خيامها، شاقتك ضعن الحي حين تحملوا. فتكنسوا قطنا تصر خيامها، شاقتك ضعن الحي حين تحملوا. فتكنسوا قطنا تصر خيامها، من كل محفوف يظل عصيه زوج عليه كلة وقرامها. من كل محفوف يظل عصيه زوج عليه كلة وقرامها. من كل محفوف يظل عصيه زوج عليه كلة وقرامها. من كل محفوف يظل عصيه زوج عليه كلة وقرامها. من كل محفوف يظل عصيه زوج عليه كلة وقرامها. من كل محفوف يظل عصيه زوج عليه كلة وقرامها. زجلا كأن نعاج توضح فوقها، وظباء وجرة عطفا أرآمها. زجلا كأن نعاج توضح فوقها، وظباء وجرة عطفا أرآمها. زجلا كأن نعاج توضح فوقها، وظباء وجرة عطفا أرآمها. زجلا كأن نعاج توضح فوقها، وظباء وجرة عطفا أرآمها. زجلا كأن نعاج توضح فوقها، وظباء وجرة عطفا أرآمها. زجلا كأن نعاج توضح فوقها، وظباء وجرة عطفا أرآمها. حفزت وزايلها السراب كأنها أجزاع بيشة أثلها ورضامها. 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 بل ما تذكر من نوار وقد نأت، وتقطعت أسبابها ورمامها. بل ما تذكر من نوار وقد نأت، وتقطعت أسبابها ورمامها. بل ما تذكر من نوار وقد نأت، وتقطعت أسبابها ورمامها. بل ما تذكر من نوار وقد نأت، وتقطعت أسبابها ورمامها. بل ما تذكر من نوار وقد نأت، وتقطعت أسبابها ورمامها. بل ما تذكر من نوار وقد نأت، وتقطعت أسبابها ورمامها. مرية حلت بفيد وجاورت أهل الجبال، فأين منك مرامها. مرية حلت بفيد وجاورت أهل الجبال، فأين منك مرامها. مرية حلت بفيد وجاورت أهل الجبال، فأين منك مرامها. مرية حلت بفيد وجاورت أهل الجبال، فأين منك مرامها. مرية حلت بفيد وجاورت أهل الجبال، فأين منك مرامها.
مرية حلت بفيد وجاورت أهل الجبال فأين منك مرامها بمشارق الجبلين أو بمحجر فتضمنتها فردة فرخامها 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 فصوائق إن أيمنت فمظنة منها وحاف القهر أو طلحامها فصوائق إن أيمنت فمظنة منها وحاف القهر أو طلحامها فصوائق إن أيمنت فمظنة منها وحاف القهر أو طلحامها فصوائق إن أيمنت فمظنة منها وحاف القهر أو طلحامها فصوائق إن أيمنت فمظنة منها وحاف القهر أو طلحامها فصوائق إن أيمنت فمظنة منها وحاف القهر أو طلحامها فاقطع لبانة من تعرض وصله ولخير واصل خلة صرامها فاقطع لبانة من تعرض وصله ولخير واصل خلة صرامها فاقطع لبانة من تعرض وصله ولخير واصل خلة صرامها فاقطع لبانة من تعرض وصله ولخير واصل خلة صرامها فاقطع لبانة من تعرض وصله ولخير واصل خلة صرامها فاقطع لبانة من تعرض وصله ولخير واصل خلة صرامها واحب المحامل بالجزيل وصرمه باق إذا ضلعت وزاغ قوامها واحب المحامل بالجزيل وصرمه باق إذا ضلعت وزاغ قوامها واحب المحامل بالجزيل وصرمه باق إذا ضلعت وزاغ قوامها واحب المحامل بالجزيل وصرمه باق إذا ضلعت وزاغ قوامها واحب المحامل بالجزيل وصرمه باق إذا ضلعت وزاغ قوامها واحب المحامل بالجزيل وصرمه باق إذا ضلعت وزاغ قوامها بطليح أسفار تركن بقية منها فأحنق صلبها وسنامها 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 فإذا تغالى لحمها فتحسرت وتقطعت بعد الكلال خدامها فإذا تغالى لحمها فتحسرت وتقطعت بعد الكلال خدامها فإذا تغالى لحمها فتحسرت
وتقطعت بعد الكلال خدامها، فإذا تغالى لحمها فتحسرت. وتقطعت بعد الكلال خدامها، فإذا تغالى لحمها فتحسرت. وتقطعت بعد الكلال خدامها، فإذا تغالى لحمها فتحسرت. وتقطعت بعد الكلال خدامها، فلها هباب في الزمام كأنها صهباء راح مع الجنوب جهامها. فلها هباب في الزمام كأنها صهباء راح مع الجنوب جهامها. فلها هباب في الزمام كأنها صهباء راح مع الجنوب جهامها. فلها هباب في الزمام كأنها صهباء راح مع الجنوب جهامها. فلها هباب في الزمام كأنها صهباء راح مع الجنوب جهامها. فلها هباب في الزمام كأنها صهباء راح مع الجنوب جهامها. أو ملمع وسقت لأحقب لاحه، طرد الفحول وضربها وكدامها. أو ملمع وسقت لأحقب لاحه، طرد الفحول وضربها وكدامها. أو ملمع وسقت لأحقب لاحه، طرد الفحول وضربها وكدامها. أو ملمع وسقت لأحقب لاحه، طرد الفحول وضربها وكدامها. أو ملمع وسقت لأحقب لاحه، طرد الفحول وضربها وكدامها. أو ملمع وسقت لأحقب لاحه، طرد الفحول وضربها وكدامها. يعلو بها حدب الإكام مسحجا قد رابه عصيانها ووحامها. يعلو بها حدب الإكام مسحجا قد رابه عصيانها ووحامها. يعلو بها حدب الإكام مسحجا قد رابه عصيانها ووحامها. يعلو بها حدب الإكام مسحجا قد رابه عصيانها ووحامها. يعلو بها حدب الإكام مسحجا قد رابه عصيانها ووحامها. يعلو بها حدب الإكام مسحجا قد رابه عصيانها ووحامها. بأحزة الثلبوت يربأ فوقها، قفر المراقب خوفها آرامها. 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 حتى إذا سلخا جمادى 6 جزءا فطال صيامه وصيامها. حتى إذا سلخا جمادى 6 جزءا فطال صيامه وصيامها. حتى إذا سلخا جمادى 6 جزءا فطال صيامه وصيامها. حتى إذا سلخا جمادى 6 جزءا فطال صيامه وصيامها. حتى إذا سلخا جمادى 6 جزءا فطال صيامه وصيامها. حتى إذا سلخا جمادى 6 جزءا فطال صيامه وصيامها. رجع بأمرهما إلى ذي مرة حصد ونجح صريمة إبرامها.
رجعا بأمرهما إلى ذي مرة حصد ونجح صريمة إبرامها. رجعا بأمرهما إلى ذي مرة حصد ونجح صريمة إبرامها. رجعا بأمرهما إلى ذي مرة حصد ونجح صريمة إبرامها. رجعا بأمرهما إلى ذي مرة حصد ونجح صريمة إبرامها. رجعا بأمرهما إلى ذي مرة حصد ونجح صريمة إبرامها. ورمت دوابرها السفا وتهيجت ريح المصايف سومها وسهامها. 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 فتنازعا سبطا يطير ظلاله كدخان مشعلة يشب ضرامها. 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 مشمولة غلثت بنابت عرفج كدخان نار ساطع إسنامها. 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 فمضى وقدمها وكانت عادة منه إذا هي عردت إقدامها. فمضى وقدمها وكانت عادة منه إذا هي عردت إقدامها. فمضى وقدمها وكانت عادة منه إذا هي عردت إقدامها. فمضى وقدمها وكانت عادة منه إذا هي عردت إقدامها. فمضى وقدمها وكانت عادة منه إذا هي عردت إقدامها. فمضى وقدمها وكانت عادة منه إذا هي عردت إقدامها. فرمى بها عرض السري وصدعا مسجورة متجاورا قلامها. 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 فرمى بها عرض السري وصدعا مسجورة متجاورا قلامها.
فرمى بها عرض السري وصدعا مسجورة متجاورا قلامها محفوفة وسط اليراع يظلها منه مصرع غابة وقيامها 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 أفتلك أم وحشية مسبوعة خذلت وهادية الصوار قوامها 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 خنساء ضيعت الفرير فلم يرم عرض الشقائق طوفها وبغامها خنساء ضيعت الفرير فلم يرم عرض الشقائق طوفها وبغامها خنساء ضيعت الفرير فلم يرم عرض الشقائق طوفها وبغامها خنساء ضيعت الفرير فلم يرم عرض الشقائق طوفها وبغامها خنساء ضيعت الفرير فلم يرم عرض الشقائق طوفها وبغامها خنساء ضيعت الفرير فلم يرم عرض الشقائق طوفها وبغامها لمعفر قهد تنازع شلوه غبس كواسب ما يمن طعامها لمعفر قهد تنازع شلوه غبس كواسب ما يمن طعامها لمعفر قهد تنازع شلوه غبس كواسب ما يمن طعامها لمعفر قهد تنازع شلوه غبس كواسب ما يمن طعامها لمعفر قهد تنازع شلوه غبس كواسب ما يمن طعامها لمعفر قهد تنازع شلوه غبس كواسب ما يمن طعامها صادفن منه غرة فأصبنها إن المنايا لا تطيش سهامها صادفن منه غرة فأصبنها إن المنايا لا تطيش سهامها صادفن منه غرة فأصبنها إن المنايا لا تطيش سهامها صادفن منه غرة فأصبنها إن المنايا لا تطيش سهامها صادفن منه غرة فأصبنها إن المنايا لا تطيش سهامها صادفن منه غرة فأصبنها إن المنايا لا تطيش سهامها باتت وأسبل واكف من ديمة يروي الخمائل دائما تسجامها يعلو طريقة متنها متواترا في ليلة كفر النجوم غمامها تجتاف أصلا قالصا متنبذا بعجوب أنقاء يميل هيامها
باتت وأسبل واكف من ديمة يروي الخمائل دائما تسجامها يعلو طريقة متنها متواترا في ليلة كفر النجوم غمامها تجتاف أصلا قالصا متنبذا بعجوب أنقاء يميل هيامها باتت وأسبل واكف من ديمة يروي الخمائل دائما تسجامها يعلو طريقة متنها متواترا في ليلة كفر النجوم غمامها تجتاف أصلا قالصا متنبذا بعجوب أنقاء يميل هيامها باتت وأسبل واكف من ديمة يروي الخمائل دائما تسجامها يعلو طريقة متنها متواترا في ليلة كفر النجوم غمامها تجتاف أصلا قالصا متنبذا بعجوب أنقاء يميل هيامها باتت وأسبل واكف من ديمة يروي الخمائل دائما تسجامها يعلو طريقة متنها متواترا في ليلة كفر النجوم غمامها تجتاف أصلا قالصا متنبذا بعجوب أنقاء يميل هيامها باتت وأسبل واكف من ديمة يروي الخمائل دائما تسجامها يعلو طريقة متنها متواترا في ليلة كفر النجوم غمامها تجتاف أصلا قالصا متنبذا بعجوب أنقاء يميل هيامها وتضيء في وجه الظلام منيرة كجمانة البحري سل نظامها وتضيء في وجه الظلام منيرة كجمانة البحري سل نظامها وتضيء في وجه الظلام منيرة كجمانة البحري سل نظامها وتضيء في وجه الظلام منيرة كجمانة البحري سل نظامها وتضيء في وجه الظلام منيرة كجمانة البحري سل نظامها وتضيء في وجه الظلام منيرة كجمانة البحري سل نظامها حتى إذا حسر الظلام وأسفرت بكرت تزل عن الثرى أزلامها حتى إذا حسر الظلام وأسفرت بكرت تزل عن الثرى أزلامها حتى إذا حسر الظلام وأسفرت بكرت تزل عن الثرى أزلامها حتى إذا حسر الظلام وأسفرت بكرت تزل عن الثرى أزلامها حتى إذا حسر الظلام وأسفرت بكرت تزل عن الثرى أزلامها حتى إذا حسر الظلام وأسفرت بكرت تزل عن الثرى أزلامها علها التبلد في شقائق عالج سبعا تؤاما كاملا أيامها علها التبلد في شقائق عالج سبعا تؤاما كاملا أيامها علها التبلد في شقائق عالج سبعا تؤاما كاملا أيامها علها التبلد في شقائق عالج سبعا تؤاما كاملا أيامها علها التبلد في شقائق عالج سبعا تؤاما كاملا أيامها علها التبلد في شقائق عالج سبعا تؤاما كاملا أيامها حتى إذا ذهلت وأسحق حالق
لم يبله إرضاعها وفطامها، حتى إذا ذهلت وأسحق حالق لم يبله إرضاعها وفطامها، حتى إذا ذهلت وأسحق حالق لم يبله إرضاعها وفطامها، حتى إذا ذهلت وأسحق حالق لم يبله إرضاعها وفطامها، حتى إذا ذهلت وأسحق حالق لم يبله إرضاعها وفطامها، حتى إذا ذهلت وأسحق حالق لم يبله إرضاعها وفطامها، فتسمعت رز الأنيس فراعها عن ظهر غيب والأنيس سقامها، فتسمعت رز الأنيس فراعها عن ظهر غيب والأنيس سقامها، فتسمعت رز الأنيس فراعها عن ظهر غيب والأنيس سقامها، فتسمعت رز الأنيس فراعها عن ظهر غيب والأنيس سقامها، فتسمعت رز الأنيس فراعها عن ظهر غيب والأنيس سقامها، فتسمعت رز الأنيس فراعها عن ظهر غيب والأنيس سقامها، فعدت كلا الفرجين تحسب أنه مولى المخافة خلفها وأمامها، فعدت كلا الفرجين تحسب أنه مولى المخافة خلفها وأمامها، فعدت كلا الفرجين تحسب أنه مولى المخافة خلفها وأمامها، فعدت كلا الفرجين تحسب أنه مولى المخافة خلفها وأمامها، فعدت كلا الفرجين تحسب أنه مولى المخافة خلفها وأمامها، فعدت كلا الفرجين تحسب أنه مولى المخافة خلفها وأمامها، حتى إذا يئس الرماة وأرسلوا غضفا دواجن قافلا أعصامها، حتى إذا يئس الرماة وأرسلوا غضفا دواجن قافلا أعصامها، حتى إذا يئس الرماة وأرسلوا غضفا دواجن قافلا أعصامها، حتى إذا يئس الرماة وأرسلوا غضفا دواجن قافلا أعصامها، حتى إذا يئس الرماة وأرسلوا غضفا دواجن قافلا أعصامها، حتى إذا يئس الرماة وأرسلوا غضفا دواجن قافلا أعصامها، فلحقن واعتكرت لها مدرية كالسمهرية حدها وتمامها، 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 لتذودهن وأيقنت إن لم تذد أن قد أحم مع الحتوف حمامها، لتذودهن وأيقنت إن لم تذد أن قد أحم مع الحتوف حمامها، لتذودهن وأيقنت إن لم تذد أن قد أحم مع الحتوف حمامها، لتذودهن وأيقنت إن لم تذد أن قد أحم مع الحتوف حمامها، لتذودهن وأيقنت إن لم تذد أن قد أحم مع الحتوف حمامها،
لتذودهن وأيقنت إن لم تذد أن قد أحم مع الحتوف حمامها فتقصدت منها كساب فضرجت بدم وغودر في المكر سحامها فتقصدت منها كساب فضرجت بدم وغودر في المكر سحامها فتقصدت منها كساب فضرجت بدم وغودر في المكر سحامها فتقصدت منها كساب فضرجت بدم وغودر في المكر سحامها فتقصدت منها كساب فضرجت بدم وغودر في المكر سحامها فتقصدت منها كساب فضرجت بدم وغودر في المكر سحامها فبتلك إذ رقص اللوامع بالضحى واجتاب أردية السراب إكامها فبتلك إذ رقص اللوامع بالضحى واجتاب أردية السراب إكامها فبتلك إذ رقص اللوامع بالضحى واجتاب أردية السراب إكامها فبتلك إذ رقص اللوامع بالضحى واجتاب أردية السراب إكامها فبتلك إذ رقص اللوامع بالضحى واجتاب أردية السراب إكامها فبتلك إذ رقص اللوامع بالضحى واجتاب أردية السراب إكامها أقضي اللبانة أن أفرط ريبة أو أن يلوم بحاجة لوامها أقضي اللبانة أن أفرط ريبة أو أن يلوم بحاجة لوامها أقضي اللبانة أن أفرط ريبة أو أن يلوم بحاجة لوامها أقضي اللبانة أن أفرط ريبة أو أن يلوم بحاجة لوامها أقضي اللبانة أن أفرط ريبة أو أن يلوم بحاجة لوامها أقضي اللبانة أن أفرط ريبة أو أن يلوم بحاجة لوامها أولم تكن تدري نوار بأنني وصال عقد حبائل جذامها أولم تكن تدري نوار بأنني وصال عقد حبائل جذامها أولم تكن تدري نوار بأنني وصال عقد حبائل جذامها أولم تكن تدري نوار بأنني وصال عقد حبائل جذامها أولم تكن تدري نوار بأنني وصال عقد حبائل جذامها أولم تكن تدري نوار بأنني وصال عقد حبائل جذامها تراك أمكنة إذا لم أرضها أو يعتلق بعض النفوس حمامها تراك أمكنة إذا لم أرضها أو يعتلق بعض النفوس حمامها تراك أمكنة إذا لم أرضها أو يعتلق بعض النفوس حمامها تراك أمكنة إذا لم أرضها أو يعتلق بعض النفوس حمامها تراك أمكنة إذا لم أرضها أو يعتلق بعض النفوس حمامها تراك أمكنة إذا لم أرضها أو يعتلق بعض النفوس حمامها بل أنت لا تدرين كم من ليلة طلق لذيذ لهوها وندامها بل أنت لا تدرين كم من ليلة طلق لذيذ لهوها وندامها بل أنت لا تدرين كم من ليلة طلق لذيذ لهوها وندامها بل أنت لا تدرين كم من ليلة طلق لذيذ لهوها وندامها بل أنت لا تدرين كم من ليلة طلق لذيذ لهوها وندامها
بل أنت لا تدرين كم من ليلة طلق لذيذ لهوها وندامها، قد بت سامرها وغاية تاجر وافيت إذ رفعت وعز مدامها، قد بت سامرها وغاية تاجر وافيت إذ رفعت وعز مدامها، قد بت سامرها وغاية تاجر وافيت إذ رفعت وعز مدامها، قد بت سامرها وغاية تاجر وافيت إذ رفعت وعز مدامها، قد بت سامرها وغاية تاجر وافيت إذ رفعت وعز مدامها، قد بت سامرها وغاية تاجر وافيت إذ رفعت وعز مدامها. أغلي السباء بكل أدكن عاتق أو جونة قدحت وفض ختامها، أغلي السباء بكل أدكن عاتق أو جونة قدحت وفض ختامها، أغلي السباء بكل أدكن عاتق أو جونة قدحت وفض ختامها، أغلي السباء بكل أدكن عاتق أو جونة قدحت وفض ختامها، أغلي السباء بكل أدكن عاتق أو جونة قدحت وفض ختامها، أغلي السباء بكل أدكن عاتق أو جونة قدحت وفض ختامها. وصبوح صافية وجذب كرينة بموتر تأتاله إبهامها، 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 وصبوح صافية وجذب كرينة بموتر تأتاله إبهامها. بادرت حاجتها الدجاج بسحرة لأعل منها حين هب نيامها، بادرت حاجتها الدجاج بسحرة لأعل منها حين هب نيامها، بادرت حاجتها الدجاج بسحرة لأعل منها حين هب نيامها، بادرت حاجتها الدجاج بسحرة لأعل منها حين هب نيامها، بادرت حاجتها الدجاج بسحرة لأعل منها حين هب نيامها، بادرت حاجتها الدجاج بسحرة لأعل منها حين هب نيامها. وغداة ريح قد كشفت وقرة إذ أصبحت بيد الشمال زمامها، وغداة ريح قد كشفت وقرة إذ أصبحت بيد الشمال زمامها، وغداة ريح قد كشفت وقرة إذ أصبحت بيد الشمال زمامها، وغداة ريح قد كشفت وقرة إذ أصبحت بيد الشمال زمامها، وغداة ريح قد كشفت وقرة إذ أصبحت بيد الشمال زمامها، وغداة ريح قد كشفت وقرة إذ أصبحت بيد الشمال زمامها. ولقد حميت الحي تحمل شكتي فرط وشاحي إذ غدوت لجامها، ولقد حميت الحي تحمل شكتي فرط وشاحي إذ غدوت لجامها، ولقد حميت الحي تحمل شكتي فرط وشاحي إذ غدوت لجامها،
ولقد حميت الحي تحمل شكتي فرط وشاحي إذ غدوت لجامها. ولقد حميت الحي تحمل شكتي فرط وشاحي إذ غدوت لجامها. ولقد حميت الحي تحمل شكتي فرط وشاحي إذ غدوت لجامها. فعلوت مرتقبا على مرهوبة حرج إلى أعلامهن قتامها. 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 حتى إذا ألقت يدا في كافر وأجن عورات الثغور ظلامها. حتى إذا ألقت يدا في كافر وأجن عورات الثغور ظلامها. حتى إذا ألقت يدا في كافر وأجن عورات الثغور ظلامها. حتى إذا ألقت يدا في كافر وأجن عورات الثغور ظلامها. حتى إذا ألقت يدا في كافر وأجن عورات الثغور ظلامها. حتى إذا ألقت يدا في كافر وأجن عورات الثغور ظلامها. أسهلت وانتصبت كجذع منيفة جرداء يحصر دونها جرامها. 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 رفعتها طرد النعام وفوقه حتى إذا سخنت وخف عظامها قلقت رحالتها وأسبل نحرها وابتل من زبد الحميم حزامها. رفعتها طرد النعام وفوقه حتى إذا سخنت وخف عظامها قلقت رحالتها وأسبل نحرها وابتل من زبد الحميم حزامها. رفعتها طرد النعام وفوقه حتى إذا سخنت وخف عظامها قلقت رحالتها وأسبل نحرها وابتل من زبد الحميم حزامها. رفعتها طرد النعام وفوقه حتى إذا سخنت وخف عظامها قلقت رحالتها وأسبل نحرها وابتل من زبد الحميم حزامها. رفعتها طرد النعام وفوقه حتى إذا سخنت وخف عظامها قلقت رحالتها وأسبل نحرها وابتل من زبد الحميم حزامها. رفعتها طرد النعام وفوقه حتى إذا سخنت وخف عظامها قلقت رحالتها وأسبل نحرها وابتل من زبد الحميم حزامها. ترقى وتطعن في العنان وتنتحي ورد الحمامة إذ أجد حمامها
ترقى وتطعن في العنان وتنتحي ورد الحمامة إذ أجد حمامها. ترقى وتطعن في العنان وتنتحي ورد الحمامة إذ أجد حمامها. ترقى وتطعن في العنان وتنتحي ورد الحمامة إذ أجد حمامها. ترقى وتطعن في العنان وتنتحي ورد الحمامة إذ أجد حمامها. ترقى وتطعن في العنان وتنتحي ورد الحمامة إذ أجد حمامها. وكثيرة غرباؤها مجهولة ترجى نوافلها ويخشى ذامها. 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 غلب تشذر بالذحول كأنها جن البدي رواسيا أقدامها. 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 أنكرت باطلها وبؤت بحقها عندي ولم يفخر علي كرامها. أنكرت باطلها وبؤت بحقها عندي ولم يفخر علي كرامها. أنكرت باطلها وبؤت بحقها عندي ولم يفخر علي كرامها. أنكرت باطلها وبؤت بحقها عندي ولم يفخر علي كرامها. أنكرت باطلها وبؤت بحقها عندي ولم يفخر علي كرامها. أنكرت باطلها وبؤت بحقها عندي ولم يفخر علي كرامها. وجزور أيسار دعوت لحتفها بمغالق متشابه أجسامها. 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 أدعو بهن لعاقر أو مطفل بذلت لجيران الجميع لحامها. أدعو بهن لعاقر أو مطفل بذلت لجيران الجميع لحامها. أدعو بهن لعاقر أو مطفل بذلت لجيران الجميع لحامها. أدعو بهن لعاقر أو مطفل بذلت لجيران الجميع لحامها. أدعو بهن لعاقر أو مطفل بذلت لجيران الجميع لحامها. أدعو بهن لعاقر أو مطفل بذلت لجيران الجميع لحامها. فالضيف والجار الغريب كأنما
هبطا تبالة مخصبا أهضامها فالضيف والجار الغريب كأنما هبطا تبالة مخصبا أهضامها فالضيف والجار الغريب كأنما هبطا تبالة مخصبا أهضامها فالضيف والجار الغريب كأنما هبطا تبالة مخصبا أهضامها فالضيف والجار الغريب كأنما هبطا تبالة مخصبا أهضامها فالضيف والجار الغريب كأنما هبطا تبالة مخصبا أهضامها تأوي إلى الأطناب كل رذية مثل البلية قالص أهدامها تأوي إلى الأطناب كل رذية مثل البلية قالص أهدامها تأوي إلى الأطناب كل رذية مثل البلية قالص أهدامها تأوي إلى الأطناب كل رذية مثل البلية قالص أهدامها تأوي إلى الأطناب كل رذية مثل البلية قالص أهدامها تأوي إلى الأطناب كل رذية مثل البلية قالص أهدامها ويكللون إذا الرياح تناوحت خلجا تمد شوارعا أيتامها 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 إنا إذا التقت المجامع لم يزل منا لزاز عظيمة جشامها إنا إذا التقت المجامع لم يزل منا لزاز عظيمة جشامها إنا إذا التقت المجامع لم يزل منا لزاز عظيمة جشامها إنا إذا التقت المجامع لم يزل منا لزاز عظيمة جشامها إنا إذا التقت المجامع لم يزل منا لزاز عظيمة جشامها إنا إذا التقت المجامع لم يزل منا لزاز عظيمة جشامها ومقسم يعطي العشيرة حقها ومغذمر لحقوقها هضامها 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 فضلا وذو كرم يعين على الندى سمح كسوب رغائب غنامها فضلا وذو كرم يعين على الندى سمح كسوب رغائب غنامها فضلا وذو كرم يعين على الندى سمح كسوب رغائب غنامها فضلا وذو كرم يعين على الندى سمح كسوب رغائب غنامها فضلا وذو كرم يعين على الندى سمح كسوب رغائب غنامها
فضلا وذو كرم يعين على الندى سمح كسوب رغائب غنامها من معشر سنت لهم آباؤهم ولكل قوم سنة وإمامها من معشر سنت لهم آباؤهم ولكل قوم سنة وإمامها من معشر سنت لهم آباؤهم ولكل قوم سنة وإمامها من معشر سنت لهم آباؤهم ولكل قوم سنة وإمامها من معشر سنت لهم آباؤهم ولكل قوم سنة وإمامها من معشر سنت لهم آباؤهم ولكل قوم سنة وإمامها لا يطبعون ولا يبور فعالهم إذ لا تميل مع الهوى أحلامها لا يطبعون ولا يبور فعالهم إذ لا تميل مع الهوى أحلامها لا يطبعون ولا يبور فعالهم إذ لا تميل مع الهوى أحلامها لا يطبعون ولا يبور فعالهم إذ لا تميل مع الهوى أحلامها لا يطبعون ولا يبور فعالهم إذ لا تميل مع الهوى أحلامها لا يطبعون ولا يبور فعالهم إذ لا تميل مع الهوى أحلامها فبنوا لنا بيتا رفيعا سمكه فسما إليه كهلها وغلامها فبنوا لنا بيتا رفيعا سمكه فسما إليه كهلها وغلامها فبنوا لنا بيتا رفيعا سمكه فسما إليه كهلها وغلامها فبنوا لنا بيتا رفيعا سمكه فسما إليه كهلها وغلامها فبنوا لنا بيتا رفيعا سمكه فسما إليه كهلها وغلامها فبنوا لنا بيتا رفيعا سمكه فسما إليه كهلها وغلامها فاقنع بما قسم المليك فإنما قسم الخلائق بيننا علامها فاقنع بما قسم المليك فإنما قسم الخلائق بيننا علامها فاقنع بما قسم المليك فإنما قسم الخلائق بيننا علامها فاقنع بما قسم المليك فإنما قسم الخلائق بيننا علامها فاقنع بما قسم المليك فإنما قسم الخلائق بيننا علامها فاقنع بما قسم المليك فإنما قسم الخلائق بيننا علامها وإذا الأمانة قسمت في معشر أوفى بأعظم حظنا قسامها وإذا الأمانة قسمت في معشر أوفى بأعظم حظنا قسامها وإذا الأمانة قسمت في معشر أوفى بأعظم حظنا قسامها وإذا الأمانة قسمت في معشر أوفى بأعظم حظنا قسامها وإذا الأمانة قسمت في معشر أوفى بأعظم حظنا قسامها وإذا الأمانة قسمت في معشر أوفى بأعظم حظنا قسامها وهم السعاة إذا العشيرة أفضعت وهم فوارسها وهم حكامها وهم السعاة إذا العشيرة أفضعت وهم فوارسها وهم حكامها وهم السعاة إذا العشيرة أفضعت، وهم فوارسها وهم حكامها وهم السعاة إذا العشيرة أفضعت، وهم فوارسها وهم حكامها، وهم السعاة إذا العشيرة أفضعت، وهم فوارسها وهم حكامها، وهم السعاة إذا العشيرة أفضعت، وهم فوارسها وهم حكامها، وهم فوارسها وهم حكامها، وهم السعاة إذا العشيرة أفضعت، وهم فوارسها وهم حكامها،
وهم السعاة إذا العشيرة أفضعت وهم فوارسها وهم حكامها. وهم السعاة إذا العشيرة أفضعت وهم فوارسها وهم حكامها. وهم ربيع للمجاور فيهم والمرملات إذا تطاول عامها. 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 وهم العشيرة أن يبطئ حاسد أو أن يلوم مع العدو ليامها. وهم العشيرة أن يبطئ حاسد أو أن يلوم مع العدو ليامها. وهم العشيرة أن يبطئ حاسد أو أن يلوم مع العدو ليامها. وهم العشيرة أن يبطئ حاسد أو أن يلوم مع العدو ليامها. وهم العشيرة أن يبطئ حاسد أو أن يلوم مع العدو ليامها. وهم العشيرة أن يبطئ حاسد أو أن يلوم مع العدو ليامها.